حاسس حالك أنه كل شي واقف؟ عم ترقد ولا في شي عم يتغير؟ اسأل حالك هيدا السؤال: أنا على أي ترددات؟ هل طاقة خوف وشك أم طاقة تسليم ويقين؟ يعني لما بقول أنا بدي أنجح بهيدا المشروع لكن جواتي في صوت عم يهمس أنا خايف ما تزبط، فبالأغلب ما رح تزبط أو رح يتأخر نجاح المشروع. الله مسخر الكون ليستجيب لمشاعرك وأفكارك. مثل لما بتقول أنا بستحق حب صادق لكن كل الوقت عقلك مشغول بالخيانة والخوف منها، فأنت على ترددات الخوف من الخيانة وبالتالي رح تجذب شيء يشبهها. بدك تغير حياتك؟ بدل تردداتك، غذي نفسك وعقلك بالأفكار والمشاعر والتخيلات والكلمات اللي بتشبه الحياة اللي حابب تعيشها، مو الحياة اللي أنت هربان منها. بأمان الله.